هلو هلو يا حلوين. طبعا أنا كلش مستعجلة، رايحين على after work، يعني أنا زملائي طالعين نتعشى بمناسبة العطلة اللي بدت، وهم لأن ما راح نشوف بعض 3 أسابيع. المهم، بس قلت أني ما يصير أطلع قبل لا أشوفكم ال outfit، لأنه كلش كلش حبيت هذا الفستان. حجزته من الشين، صراحة كلش حبيته يعني، وقلت هم أشوفكم هذا ال set. تعرفون أني أبد ما ألبس اكسسوارات silver، بس قبل كم شهر جربت ولأول مرة ألبس شي silver، وصراحة حبيت الموضوع، فاشتريت هذا ال set من ماركة بيسمارك. حسيته حلو ونازك، يعني هيك elegant ويرهم ويا أكثر اللبسات. المهم، حبيت بس أشوفكم ال outfit قبل لا أطلع. أشوفكم أجواء ستوكهولم بالكريسماس شلونها، شنو الجو؟ هوا بارد شوي، يعني بردانة. هاي شقد حلو على شكل فستان. هاي خوش رياضة، أصعد درجات لحد هناك فوق. هذا هو المطعم اللي راح نلتقي فيه، اسمه كريم. أنا طلبت سمك ويا خضار وبوتيتا، وهاي السلطة اليونانية ويا الجبن الفيتا مالتهم. Det här är väl samma ost fast friterad. Osten, alltså هاي الجبن، هاي نفس هاي، بس هاي يعني مقلية. بس شوفوا هنا القعدة ايش قد مبينة حلوة، تجنن، بس الجو بارد على هيك قعدة هسه يعني، بس حلوة على الخريف أو الربيع.